السلام عليكم. اعملي له بلوك. ايه؟ اه، انا اتعمل لي بلوك. بتقولوا ايه؟ خرجوني من الجروب. ما بقيتش مستواهم، ما بقوش يكلموني، بقوا يبصوا اللي اعلى مني، ما بقيتش عاجباهم. هو ايه ده؟ يعني ايه؟ ما يستاهلونيش. بتوجع، انا ما بقولش لا، بتوجع قوي وخصوصا لو هو قريب منك، بتوجع وساعات بتكسر. لكن هما ما يستاهلونيش، هما باعوا الغالي بالرخيص وانا غاليه. انا غاليه قوي، وربنا هيكبر بخاطري زي ما ربنا سبحانه وتعالى جبر بخاطر سيدنا يوسف لما اخواته رموه في قلب البير. وايه اللي حصل له بعد كده؟ بقى ماسك خزاين الدنيا كلها في ايده، هو اللي بقى ياكل كل الناس اللي حواليه، كل الناس اللي في العالم. ربنا هيكبر بخاطري وبخاطرك ادام ما غلطتش وما عملتش حاجه غلط. ما هو مش عشان انا بقيتش قد المقام او بقيت موضة قديمة او بقيت مش قد المستوى اللي هم فيه او هم ربنا اداهم من وسع. ما هو ربنا سبحانه وتعالى ما بيديش بس الانسان الطيع الكويس الطيب اللي من وسع، لا وبيدي كمان الوحش. واعرف ان في حاجة غلط، في حاجة غلط في اختيارك للي حواليك لاصحابك، في حاجة غلط في اختيارك لزوجك او اختيارك لزوجتك، في حاجة غلط ولازم تصلحها، سواء بقى بإيدك أو سبحانه وتعالى ربنا بعت لك حاجة منهم من اللي حواليك إن أنت لازم تغيرها. أما بقى لو كانوا ولادك فأنت طبعا في حاجة غلط، في حاجة غلط كبيرة قوي، إن أنت لازم تدعي لهم كتير جدا وتقربهم كتير قوي من ربنا سبحانه وتعالى. تعلمهم من هم صغيرين كده ان في حاجه اسمها ربنا سبحانه وتعالى، لازم يطيعوه ويخافوا منه ويعملوا كل اللي ربنا نزله لنا في القران والسنه. دي اول حاجه. تاني حاجه، في عيله لازم نتجمع في رمضان، لازم نتجمع في العيد، لازم نسال على بعض، لازم يبقى في صله رحم، ما هو ده برضو من ديننا. في حاجه غلط ولازم تعدلها، يا اما تعمله انت كمان بلوك لو تقدر، او بقى لو حد قريب قوي منك ما تقدرش تعمل له بلوك، تدعي له كتير قوي وتحاول تصلح. وخليك واثق ان ربنا سبحانه وتعالى هيعوضك خير، هيعوضك خير زي ما عوض سيدنا يوسف. هيعوضك خير وهيبعت لك الناس الطيبين، الناس الكويسين، الناس اللي يقدروا يحافظوا عليك، الناس اللي يعرفوا معدنك واصلك. واعرف كويس قوي ان ربنا برضو مش هيسيب ومش هيهمل، يا اما في الدنيا او في الاخره. انتوا عارفين اقول لكم على حاجه؟ انتوا عارفين ان لو حد ظلمكم في الدنيا انتوا ممكن تكونوا سبب في الاخره انه ما يخشش الجنه. ايوه، ما انتوا هتقفوا على باب الجنه لو لقيتوه داخل وفي مظلمه. لا يا رب سبحانه وتعالى بقى تعالى لي بقى يا اللي ظلمتني، ربنا اقتصي لي منه، ده هو ظلمني في الدنيا. خلاص بقى عرفت قيمه البلوك، ما تزعلش بقى لو حد عمل لك بلوك. عارفين قيمه البلوك في ايه؟ هو عوض ربنا سبحانه وتعالى، هيعوضنا خير ان شاء الله. خليك بس صابر وقول يا رب تعالى. اوعى كل لسه زعلان ان اتعمل لك بلوك، ربنا ان شاء الله هيكبر بخاطرك. السلام عليكم.